واش العشران جيسبر كو زالي بيان. معكم خوكم عدنان. سمحوا لي لا تيت دي ريفي يلا فايق الى تقريبا فقت مع 6 لا يلي 6h20. جمعت حوايجي، جمعت الشكاره، جمعت حوايج لاصال، نمشيو نديرو الكارديو اي ابخي نخدمو شويه لي زابدو، ابخي نمشيو نقراو اي بي فوالا. غبورات هادي سي ميم بلو بارلي، ما عرفت كاع اش نقول قدام هاد الكاميرا هادي. مي بون رجعنا لكم. عرفتي ايير جا عندي واحد الدري في انستغرام، تحياتي ليك، ويقول لي وي عندنا خصك دير لنا شي فلوغ كومبيتيسيون. انا قلت سيكوا نبدا كاع لي فلوغ من دابا، صافي لونطون غبرت، نسيت كاع كو جافي اون شين يوتيوب، نسيتها كاع تالمون ما فيها لا رواج لا والو. مي بون دابا يلا فقت غنمشي غندير الكارديو. شي تري فاتيغي، عرفتي الفيق تاع الصباح كومون يبيك اون بليس. كاين البرد كاين واحد السم تاع الصباح لي طومبي. ستا دابا ريغارد يا انكور بيرسون يفي نوار. دوكو نمشيو لاصال ونتقاشعو مورا لاصال ان شاء الله. واش هاد العشران يلا وصلت لاصال. عرفتي يجي ايبر اونفي دورمير، ولكن شوف الناس جايه كتريني، كلشي تيتريني تيفيق كيتريني. اللي عنده شي رياضه تيديرها، اللي عنده شي كارديو تيمشي كيديرو. هما هادو كيترينيو هنايا ريغارد شتي. ولا فايق جمع حوايجو دوش وفطر وجا كيتريني ريغارد. ها هو هذا كيسكواتي تماك شتي. حنا دابا بينا ندخلو عندهم لاصال ا ليكول بوغ رونتري فوتيك افيك اون كارت ديالك. هاي هاو ار يو؟ ثانك يو. هادي هي لاصال ديال لونيفرسيتي. فوالا هنايا كله طواله فينا ماشين الكارديو، والحديد كاين الجهه الاخرى. فوالا شاد الدراري. Je viens de finir une demi-heure de cardio. عرفتي c'était super facile parce que la semaine dernière ديما 1 heure مع الصباح اجان. دوكو فاش درنا تشيكينغ الصباح مع الكوتش قال لي بركه من 1 heure اجان. Le poids il descend trop vite, donc on va essayer de le maintenir واحد شويه ولا perdre واحد 200-300 grammes par jour. Du coup d'abord j'ai que une demi-heure de cardio مع حصه تاع les abdos vite fait, et puis on revient تاني l'après-midi pour une demi-heure de cardio عاوتاني post workout. Du coup نخليكم مع حصه تاع les abdos. ترينينغ نيميرو 1 دون سالينا معاه. ديما تنحس بالدوخه في الخدمه تاع الصباح باسكو اجان ميم سي سي كو دو كارديو لي زابدو سي كوميم ان ايفور. دوكو دابا ساليت غنمشي لي فيستيير، غنخدم واحد 10 15 مينوت بوزينغ. اش تندير في بوزينغ جوست مع المرايه جيسي دو ريغلي، نشوف السايد اللي كتلوك مزيان، نشوف اي سورتو جو غارد لا بوز بوندون 1 مينوت 2 مينوت كوم سا. نهار نكون في ستيج نبقى مسكويزي فاسيل تو فوا، ماشي تو سكويز ابخي كتطلق وكتعاود تو فوا كتبقى شاد لا سانتور ابدومينال. دوكو اون فالي بوسي سا اي بي نتقاشعو واقيلا سيغمون في لو روبا نيميرو 1. واش العشران دوشت بدلت حوايجي
ان بيل جاكيت باسكو في فخوات 8 الصباح انا باقي البرد. عرفتي من غير داك الكارديو اللي تندير في لاصال، عرفتي شحال كنتمشى هنايا في المدرسه باسكو تبارك الله لي سوبر غروند. دوكو جي مينيموم واحد 35 40 مينوت دو مارش هادي يوميا. بون دابا غادي نمشي لواحد السطور هنايا عنده ميكرووند غنسخن ماكلتي اي بي فوالا. هذا هو الكامبوس تبارك الله كبير. ايسي تيلمون سي غران كما شفتوا هنايا. يا واحد لا بيست تاع لي فيلو بنادم كيتسلك هنايا غير بلي فيلو. انا نوريكم ان شاء الله مع ال11 تشوفوا. والله لا اون ديغي لو تور دو فرانس هنايا عندنا. اللي عنده شي بيكالا تيجيبها، ما كاين غير تبيضل تنبيضل. تفرجتوا في ديك الفيديو تاع بسو تنبيضل. بون با ندورو الكاميرا نوريكم شويه الكامبوس اي بي نمشيو نفطرو. Je déteste rentrer ici, il n'y a que de junk food, il n'y a que de n'importe quoi. Micro-ondes, là il te passe tout dans ce que tu as besoin. Puis voilà. نجيب لكم واحد الدبره في الصوت نوريكم اش كاين. اجي que des pâtes sandwich. Regarde, que des pâtes sandwich. قاعد على برا تاع السطور. فوالا الفطور ديالي. هنايا عندي 100 غرام ديال الدجاج و 6 بيض ديال البيض. ايسي جي مي سوبليمون. غادي نزيد على هادشي شويه الموطارد وعندي الماء ديالي. فوالا اون فا سبوزي وناكلو على خاطرنا. دابا je viens de manger رجعت فيها الروح. même si la vérité c'est pas شي حاجه mais bon c'est mieux que rien. احسن من الجوع. فين ايام كالشوفان وزيد عليه بانانا وزيد عليه 25 غرام ديال اللوز وزيد عليه العسل وزيد عليه القرفه و 8 بيض ديال البيض جوج كاملين 2 توست 2 بان كومبلي مع فيلادلفيا وشي كاس ديال العصير. وفاش تسالي زيد مع شي تفاحه ولا شي بواغ. فين ايامك الفطور دولوكس. فين ايامك. هاد الايامات وليت نتشها بزاف. فراسكم وليت تنعيط للوالده ولا اي واحد دويت مع الدراري صحابي على برا تنعيط لهم تنقول لهم اش كليتو اليوم، باش فطرتو باش تغديتو. وحق الله عرفتي وكال اخويا وكال خا الماكله هي كلشي ما نكذبش عليك. راسي واقيلا سي لو دوزيام ميور بليزير او موند هي الماكله. الاولى عرفتوه طيط واحد ناس والله نسيت ما نقول لكم بعدا. عرفتي دابا فين غادي؟ دابا غادي للسبيطار تاع لونيفرسيتي، غادي للستودنت هيلث سنتر. سي بوركوا باسكو اون فيت انا فاش جيت هنايا ما صيفط لهم لا فاكسان ديالي لا واحد تي بي تي تيست لا سميتو. بريف اون غرو نشرح لكم سي كيك شوز pour montrer que tu es en bonne santé. فهمتي ماشي تجي انت هنا تقرا وتجيب لهم شي مرض
وتنشروا لهم هنايا. ديكو قال لك بيمشيو بيديروا لي التحاليل. نورمالمون التحاليل سي اجان، انا ماشي حماق نبقى اجان حتى لتسعود باش نكاتابوليزيو هما يبقاو على خاطرهم، ياخذوا الدم ويشوفوا التفاصيل راه شون بون سونتي. انا راه جايب لهم دم مشلح في هاد لونيفرسيتي هذا. دابا الطبيبه هادي اللي بات تاخذ ليا، اللي بات تجي ليا بريز دو سون، وتقول لي هاد الدم هذا عندك، نقول لها جاي من تفراوت. عرفتي تفراوت فين جات من تفراوت، الناس تاع الجابون هما تاني. ديكو فوالا انا نمشيو للستودنت هيلث سنتر، عندي رونديفو. هيا ستودنت هيلث سنتر، عندي رونديفو مع 8h40 اليوم لاندي. ابخي جي كور مع تسعود. سي بون مشيت عندهم، ايزون فيريفي لقاو عندي فعلا عندي ابوينتمنت مع ايت فوري. انا عندهم هالوين، دوكو فين ما مشيتي كتلقى دي تروك بحال هكا. ريغارد هو هالوين عندهم نفس الشكل بحال هاد اللي كيبيع حنا عندنا. الناس تاع اكادير تيلبسوا بوجلود. تحيه الناس تاع اكادير، تحيه الناس تاع اكادير، ناس تشلوح. خوكم عندنا ناس شلح 100% بيديغري. بالباسبور ديالي. يلا نمشيو نديرو التحاليل مع دوبا ياخذ لنا شويه الدم. الحمد لله يلا خرجت من لوبيتال تاع لونيفرسيتي، خدوا لي الدم، 2 قرايات تاع الدم. اي بي سولتها قلت لها واش سي بوكو ولا زعما ياك ما سي ترو دو سون، قالت لي نو سي ريان دو تو. اي بي داروا لي واحد لو فاكسان، دارت لي واحد الفاكسان في هاد الكتف هذا اليسري. اي بي فوالا ماتنون جو فالي اون كور، il est 55 باقي 5 مينوت. اون بليس هنا لو بروف يكومونس مع التسعود جا، عرفتي ما تيضحكوش. كتلقى دخل القسم مع 55 وتيتسنى تسعود، تيبقى تيشوف في المكانه تسعود جيتي ما جيتيش. lectures gonna start نيشان. ديكو hope I can make it in 5 minutes ونتقاشعوا ابخي ان شاء الله. هاد عشران ماتنو لي 11h. جو فيان فينيغ لو دوزيام كور، فيها واحد الشجوع رهيب بزاف. ديجا كو جافي فان ابخي لو روبا 1 باسكو في كو دو لا بروتيين. ماتنو غادي ندوزو لو روبا 2. عندي هنايا 250 غرام دو بولي مع 120 غرام داريكو فير. مع هادشي غنشرب الماء مزيان. اي بوي غندخل للدار، جو في فيغ اون سياست، نوجد حوايجي كومسا نرجع ونكمل النهار ديالي. فوالا نجيكم نتشوفوا ابخي ان شاء الله. واش هاد العشرة عرفتي جاني مو ريفيي دون سياست مهلو قلت له معقول. الله يلي تقريبا 1h45. يفو ناكل، نجمع حوايجي، نجمع لي روبا ديالي اللي بقاو ليا باسكو جي كور من 5 ل 7. ابخي ديريكتومون غادي لا ليبريري بوغ اتر اجور. دوكو فوالا لو روبا اللي بغيت نضرب دابا. عندي 250 غرام دو بولي مع 120 غرام داريكو فير avec كوكا زيرو. في فوالا نضربو هاد الغوبا ونتلاقاو فاش نخرج ان شاء الله. واش هاد الدراري انا جو فيان داريفي على سال كما قلت لكم اليوم عندي
الحصه ديال الفخاد. دونك ما غاديش نتقل بزاف دو ان باسكو سا مفي دي كورباتور ديال الحماق ابخي جافيف بلو افير لي كارديو وباقي عندي بزاف سيونس تاع الكارديو. دونك مابيش نتعدى في الكارديو. دو دو on est à 13 jours là مع 12 jours de la compétition. Donc ما كاينلاش نتقلو risque de blessure ولا même la reconstitution du muscle ne va pas se faire correctement parce qu'il n'y a pas assez de glucides. Du coup غنجيو نخدمو غير باش نعرقو شويه نطلعو l'intensité et brûler plus de calories ونخليو les muscles تاع رجلين باقي حيين. Voilà, je pense que ça sera comme ça pour le reste de la semaine et la semaine prochaine bien sûr تاع البيك ويك. Du coup voilà, غنخليكم مع l'entraînement ديال الفخاد. Ça sera généralement beaucoup de supersets, high reps, l'intensité تاع بزاف. Comme ça me fera comme une séance de cardio en plus. Et puis voilà, يلا نخليكم مع الحصه تاع الفخاد. الدراري جان ديفينيغ لونطرينمون تاع الفخاد. صراحه واخا يافي با ثقيل il était hyper intense. ركزت على المايند ماسل كونيكشن سورتو في ستيت ليف ديد ليكت وفي ليك بريس. وركت مزيان على لي طالون لي كوادريسيبس تنفخو الحمد لله. كوم كو تا با اوبليجي تعمر ليك بريس كلها ولا شي با كومبيان دو بوا باش تفرقع الفخاد. دونك فوالا مالوغوزمون خصنا نساليو بالكارديو ميم سي خدمت الفخاد. الوغ غنوريكم اش تندير بور الكارديو. ندير 3.2 miles per hour و pour l'inclinaison كندير inclinaison maximum 15 et ça fait une marche en pente. Je fais ça pendant 30 minutes le matin. Putain du cardio fini. Oh là là 33 minutes. Fuck. انا نفسي يلعبوا الكره. هاي الدوخه. الحمد لله يا رب. عرفت هادشي tu peux pas le faire tout seul. والله الا ما كانش معاك الله سبحانه وتعالى tu peux pas le faire. فهي بقى دينيرجي ما كتاكل والو ما يمكنش. كارديو في الصباح ونتخدمو انطونس وتعاود تجي تريني كاع هادشي هذا بشحال 200 غرام تاع الروز ولا 150 غرام تاع الروز ما يمكنش. الله سبحانه وتعالى هو اللي كاين هو اللي تيحكم والحمد لله. حماك ربي وشكرناك. اون ديريكت من الفيستير غادي نبدل حوايجي كوم سا جو في اون كور. هذا هو مون بوست وكار 2 سكوب دو واي ايزو 10 غرام ديال الجلوتامين وزدت معاه شويه القرفه باش نطلع l'insuline sensitivity comme ça كاع لي repas que je mange après et تهضمو directement. Du coup voilà نضرب 2 سكوب تاع الايزو
و10 غرام ديال الجلوتامين فيها الجوع بزاف، ولكن سي سا لو بوت دو لا بريب، سي خصك تجوع جوع جوع جوع. ماتنو حنا مبقيناش كنتبعو، ماتنو تنغديو جوست لو موسكل وصافي. حنايا حتى رابخ البطولة عاد ناكلو. فوالا نشرب بعدا نمشي ندوش نبدل حوايجي ونتلاقاو ان شاء الله افخي. لي كور سون انفان فيني. جبت لك شيفا كاين تقريبا 7h30 د لابخيم. غنمشي غنسخن الوجبات ديالي. il me reste 2 repas. غنمشي غنسخن مي repas. je vais faire une pause de 20 minutes à 30 minutes. نتفرج فيها دي فيديو juste le temps de se reposer ونرتاح شويه. comme ça نعاود نعطيها l'attaque pour ce qui me reste à finir. et puis voilà. نتقاشعوا ان شاء الله. je vais vous montrer les repas après. واش الدراري سمحوا لي il fait un peu noir ici. كما شفتوا هي لا ليبريري. je vais manger je vais y aller. فيها شي 8 ايطاج. عرفتي ليطاج الاخراني واعر كتشوف لا فيل كلها وكتشوف البحر باسكو حدا لا بلاج. بغيف ما عليناش. هذا هو الديرني روبا. عندي 200 غرام دو تيلابيا، عندي 50 غرام de crevettes ou عندي 120 غرام d'asperges. je vais prendre ça avec coca zéro comme ça تعمر ليا كرشي. جالس يعمر الكرش. après نبدا تنشرب الماء en attendant le dernier repas comme ça ما يجينيش الجوع. وفوالا ناكل هذا لو repas. لو repas الثاني بيكون هنايا وقع تيلابيا asperges et crevettes la même chose. غادي نضربو sûrement à l'intérieur. محال واش جو في فلوغي à l'intérieur باسكو غادي نمشي pour me concentrer تنمشي لواحد البلاصه و tu peux pas parler كون سا كاين السكوات تحت ماشي دوي كلشي ديال لي زيكوتور. جو بونس جو في فينير لو فلوغ هنايا. جيسبر لو فلوغ يكون عجبكم. هذا هو مون روتور صافي لونطون ما فلوغيت. جيسبر فريمون تفاعلوا معاه باسكو عرفتي سي با فاسيل سورتو افيك لي زونطرينمون تصور وهنا لا صال صغيره شويه اي بي فهمتي بنادم معنكش وعرفتي طابا دينيرجي. انا ماشي كنتشكى عليكم تشوفوا ما كنتشكاش جوست نقول لكم اش كاين. جيسبر فريمون تفاعلوا معنا وتشوفوا ماشي تنديروا هادشي بي على فان يا غيان. جيسبر تكونوا استفدتوا شويه. هادو هما لي روبا ديال اليوم. كما شفتوا راه سي لا فامين هنايا الجوع ولكن الصبر والابتسامه. نتلاقاو ان شاء الله في لو بروشان فلوغ ان شاء الله. pendant ce temps là الا ما بوستيت والو راه تنبوستي كلشي في انستغرام. اجوتي مون انستغرام هنايا اي بي نتشوفوا بيانتو ان شاء الله. السلام عليكم. طلعوا لي فراسكم ما تنساوش الوجبات وزيروا لي شويه.